توفر على وسائل الوقاية من الكمامات لي طابليي جوتابل، يعني داك لي سوليسيون هيدرو الكوليك حتى هما تنعملوهم، وكنحاولوا نعطيو واحد النصائح للسيدة. و الوغ هاد كيف كتعرفوا الان حنا مازالين في هاد القضيه، مازالين في اطار الحجر الصحي اللي مازال حتى العشرة في شهر يوليوز. ولكن هاد كان بالتاكيد ان الحاله الوبائيه الحمد لله في بلادنا مستقره، وبان الرفع ديال الحجر الطبي غادي يكون تدريجي. وهنايا دونك غادي نرجعوا لا سورفيونس ابيتويل. اذا في هاد الفتره ديال الوقايه لابد من لا كونسلطاسيون ديال 11 سيمين، لابد من لا كونسلطاسيون ديال 18 ولا 22 اسبوع. هادو مواعيد مهمه بالنسبه للمراه اللي خصها تزور فيها الطبيب ديالها المعالج باش تتاكد بان الحمل ديالها سائد وبانها الصحه ديالها ما عندها حتى شي مشكل. Voilà, je pense que j'ai répondu à cette question. D'accord, merci beaucoup, professeur. Alors, on passera maintenant à une autre question qu'on a. Alors, عندنا سؤال هنا كيقول لك واش إلى عندي إلى لقاو فيا كورونا وأنا كنرضع، واش ما كاينش شي مشكل pour le bébé؟ يعني واش le virus est-ce qu'il peut être transmis زعما من غير لي مويان اللي حنا عارفينهم شكرا يعني. على هذا السؤال، هذا سؤال مهم. الوغ بالنسبه للنساء اللي لا قدر الله تصابت بالمراه الحامل او المراه المرضعه اللي تصابت بكورونا، دونك عندنا مؤسسات الصحه العموميه هي اللي كتاخذهم، تاخذ لا بريزون شارج ديالهم، اللي كتكلف بهم. الوغ بالنسبه للمراه المرضعه لو واخا تكون مريضه يسوفي باش دير واحد الكمامه، لان الدراسات اللي عندنا، الدراسات العالميه والابحاث العلميه تثبتات بان الفيروس ما كيدوش في الحليب ديال المراه، الا ان البيبي ما خصوش يتعادى. كيمكن له يتعادى الا كان شي قبله مثلا لاباس البيبي ديالها. اذا حنا شنو كنقولوا للمراه الحامل اللي عندها هذا الفيروس؟ انها دير واحد الكمامه ويمكن لها ترضع البيبي ديالها بكل اطمئنان. عندي هنا واحد سؤال اخر، quel est l'impact du Covid-19 sur la grossesse, sur le fœtus. alors هنايا كيف قلت لك، كيف كتعرفوا بان هاد الجائحه ديال كورونا يعني كوفيد 19 هي واحد المرض جديد، واننا يعني لو روكول اللي عندنا كنبنيو على الدراسات والابحاث اللي كدات في العالم. بالنسبه للدراسات والابحاث اللي دات في العالم كله، ما كاينش شي دراسه اللي كتثبت لنا بان الفيروس كيأذي البيبي. يعني ان في الغالب الاحيان الفيروس ما كيدوش عند الفيتوس وما تيأذيش. ولكن الاعراض اللي كتجي اللي كتصاحب هذا الفيروس، مثلا اذا المراه الحامل جاءها الفيروس ديال الكورونا وعطاها واحد ارتفاع ديال الحراره، هذا الارتفاع ديال الحراره كيقدر يعطينا اجهاض في الاسبوع الاول، او يعطينا ان كوشمون بريماتوري قبل الوقت ديال هاد الشيء كناخذوه بعين الاعتبار. وبيان سور الناس اللي كيتكلفوا بالعنايه ديال النساء الحوامل اللي عندهم الكوفيد 19 كيعرفين هذه المسائل وتياخذوا الاحتياطات اللازمه باش كنعطيو الادويه باش الحراره ما تاثرش على الجنين. ولكن الى حد الساعه جميع الدراسات تثبتات بان ما كاينش دي مالفورماسيون كي سون ليي، يعني ما كاينش تشوهات خلقيه ناتجه عن الاصابه بفيروس كوفيد 19. داكوغ. Voilà. عندنا واحد السؤال آخر هنايا. Est-ce que les déplacements excessifs en voiture, entre parenthèses d'Odan, peuvent être la cause d'une fausse couche؟ Oui. c'est une très bonne question là aussi. بالنسبة للنساء كيف كتعرفوا، نساء الحوامل، نساء المرأة الحامل يمكن لها تسوق السيارة ديالها، هي خصها تاخذ الاحتياطات اللازمة، أنها تعمل داك حزام السلامة أو سكون أبيل لا سانتور دو سيكوريتي. خص الحرارة داخل السيارة ما تكونش مرتفعة،
وخصها تمشي بشويه. كيف كتعرفوا بان دوك لي سكوس اكسيسيف بارفوا كيمكن يعطيو واحد نزيف، كيمكن لهم ياثروا يعطيونا دي كونتراكسيون بريماتوري. وهنا في هذه الحاله الا كانت دي موناس، سكون ابل دي سيندروم دو موناس، كيخص السيده ما تستشير الطبيب ديالها اللي هو غادي يعطيها الادويه المناسبه. وفي هذه الحاله تنصحوها باش ما تعاودش تسوق من بعد. بالنسبه للناس اللي عندهم ان ديبلاسمون اون فواتور، كيف قلنا كيخص الاحتياطات اللي خصها تاخذ هي لا سانتور دو سيكوريتي، وخص الرجلين ديالها يكونوا مسرحين، وخص ان الجسم ان المقعد اللي كتجلس عليه، الكرسي او الفوتوي اللي كتجلس عليه، يكون مريح. هادو هما الاحتياطات اللي كاينين. D'accord, اذا merci هاد لي beaucoup. سكوس ما عندهمش شي افي، خص يكونوا فريمون بزاف، تكون مسافه كبيره باش عاد يكون تاثير. D'accord, merci beaucoup, professeur. Nous, Inch'Allah, la question suivante. Pour les enfants hyperactifs, est-ce que les compléments alimentaires sont efficaces pour eux, enfants de 7 ans? Alors هادي سي une question qu'il faut poser au pédiatre. Moi je suis gynéco-obstétricien. Oui, من الاحسن ما نجاوبش على هاد السؤال. oui, oui, الوغ oui. بالنسبه لي كومبليمون اليمونتير شي لي فام اونسانت، كيف كتعرفوا الا كانت واحد التغذيه متوازنه فتكون كافيه. دونك الا شنو النقص اللي تيكون ولا لي كارونس اللي تيكونوا او كور لا غروسيس، هما لي كارونس اون فير ولي كارونس اون اسيد فوليك اللي تيمكن يعطيونا دونك لانيمي. هاد لانيمي او فقر الدم كيف كنسميوه باللغه العربيه. هنا في هاد الحالات ملي كنعملوا دوك البيلون ديال البروميير تريماس كنكتشفوا بان السيده عندها واحد النقص في الحديد، ولا بعض النساء اللي عندهم واحد التغذيه غير متوازنه، يمكننا ننصحوهم باش نعطيهم ان كومبليمون اليمونتير ديال الحديد وديال لا فيتامين بي 9 بيان سور اللي هو لاسيد فوليك لتفادي هاد لانيميا او فقر الدم. الوغ بالنسبه للزوتر فيتامين، كيف كتعرفوا التغذيه متوازنه افيك لي بروتيين، السكريات، لي ليبيد والدهنيات، وخاصه الفواكه كافيين باش يعطيونا لي فيتامين نيسيسير بور لو ديفلوبمون ديال لو فيتوس ونيسيسير بور المراه الحامل. اذا donc les compléments alimentaires ne sont pas nécessaires dans tous les cas. Il faut vraiment qu'il y ait une carence. Et ce qui est très rare عندنا حنا في المغرب، ما عندناش بزاف ديال الفقر الفيتامينات، لان عندنا واحد التغذيه متوازنه، تناكلوا الفواكه تناكلوا الخضار. اذا هادو الفواكه والخضار كيكونوا كافيين باش كيعطيونا الاملاح المعدنيه والفيتامينات. D'accord. أنا عندي واحد السؤال ديالي بغيت نقولو لك في هذا اللايف. Pour les femmes enceintes اللي في 8e 9e mois et دابا هاد البانديمي كتخلينا نخافوا على راسنا نبقاو في الدار. الوغ شنو المرأة اللي خصها تكون عارفة مثلا، عارفة راسها انها غادا تمشي لون كلينيك او لوبيتال بوبليك، وكتخاف من ان هاد البلايص بيان سور كيكونوا فيهم اللي ما لا ديكتار تقول يمكن راه غادي تكون كورونا، واش نمشي واش نزعم كيسكو جو في فير. دونك كتكون واحد شويه ديال bon. التخوف Alors, هاد القضيه هادي. شكرا على هذا السؤال. الوغ كيف قلت لك بالنسبه للنساء الحوامل في الاخر في الثلاث شهور الاخرى، يعني كيكون استعدادات الولاده. هنا الحمد لله اننا في المغرب لا في المستشفيات العموميه ولا في الكلينيك، جميع الكلينيك اللي تخدموا فيهم الحمد لله وهناك وسائل وقايه متوفره من آه، بالنسبه للمستشفيات كذلك وسائل وقايه. الاطباء عندنا دوريات اللي كيعطيونا باش كنعرفوا شنو هما هاد المسائل الوقائيه اللي كاينين في جميع الكلينيك كيف قلت لك. اذا بالنسبه للناس خصهم يطمئنوا. الحمد لله حنا دوله ديال المؤسسات، عندنا وزاره الصحه اللي كتراقب المستشفيات وكتراقب الكلينيك بريفي، يعني جميع الكلينيك كياخذوا بعين الاعتبار هذه المسائل. ومن هذه المسائل كيف قلنا وهو لو بور ديال لو ماسك، وهو الغسل ديال اليدين. وملي كندخلوا لا كلينيك كتلقى واحد لو جيل هيدرو ايريك باش كتغسل هيدرو الكوليك باردون باش كنغسلوا يدينا. وبيان سور بالنسبه في هذا الوقت اللي كتكون فيه
الجائحه تنصحوا النساء باش ما يكونش معهم بزاف ديال لي كومبانيون، كيكون لي شومبر سون انديفيدويال، اي يكون المراه عندها البيت ديالها اللي كتجلس فيه من بعد وكتولد فيه. بالنسبه لي بلوك اوبيراتوار فيهم توت لي ميزور دو سيكوريتي، جميع وسائل الوقايه في اقسام الجراحه هي متوفره. اذا الحمد لله ما كاين حتى شي مشكل. ملي كتكون واحد الحاله مثلا تكتشف في كلينيك، لا كلينيك كتعلم السلطات اللي كياخذوا الاحتياطات. كنعملوا واحد الحجر ديال واحد 9 ايام مثلا، وكان كيتحول دوك لا بريزون شارج لدوطر ستركتور حتى كنتاكدوا بان ما كاين حتى شي اذى، وبان هذاك لا كلينيك ما فيها حتى شي مشكل. اذا خص الناس يطمئنوا. الحمد لله السلطات واقفين دايرين الاجراءات ديالهم، والامور ماشيه بصفه عاديه والحمد لله. حتى الارقام اللي عندنا في المغرب، الارقام الرسميه، هي ارقام عاديه بالنسبه لنا في بلادنا، يعني ما كاينش شي تجاوزات كثيره. اذا خص الناس يطمئنوا، وقلنا السيدات تتبع الحمل ديالها عادي. الو بالنسبه للناس اللي تيبقاو في الدار، هنا كيف خاصه في فصل الصيف كيف قلت لك، لابد المراه ملي تكون في الدار ديالها ما تلبسش بزاف ديال الحوايج، تلبس غير شي حاجه خفيفه صيفيه، وتغسل يعني تاخذ دي دوش دو فاسون ريغولير باش الجسم ديالها ما يسخنش وما يكونش تاثير على البيبي. لان لو ريسك لو 7e و 8e mois هو لو ريسك d'accouchement prématuré lié à l'augmentation de la chaleur ولا لو ريسك ديال لا ديزيدراتاسيون. هادو هما جوج ديال المشاكل اللي كاينين اللي يمكننا نتفاداوهم كيف قلنا بالشرب الماء، بالتغذيه المتوازنه، بالتخفيف من الملابس، وبالعومان، اما السباحه في المسبح او الاندوش ادوميسيل اللي هي حتى هي كتجعل الجسم تيبرد وما كتكونش واحد الحراره. Merci beaucoup, professeur, pour هاد المعلومات القيمة. Alors, est-ce que vous avez d'autres questions? Alors, pour conclure, je veux insister sur un point, que Oui. en conclusion, le coronavirus, c'est un virus donc grippal qui عنده اللي دابا ولا معروف، وكاين عندنا السلطات العمومية كتراقب هاد ليبيديمي بواحد الصرامة، واخدة إجراءات احترازية جد مهمة. دونك الناس خصهم يطمئنوا. بالنسبة للنساء الحوامل اللي خصهم يتفاداو انهم يتقاسوا بهذا الفيروس. دونك من اهم الحاجات هي اننا نبقاو متشبتين بالحجر الصحي، وبان الرفع ديال الحجر الصحي هو من اختصاص السلطات العموميه اللي غتعلم عليه في الوقت ديالو، غادي يكون بواحد طريقه تدريجيه. الناس خصهم يطمئنوا ويعرفوا بان الحمد لله ان بالنسبه للمراه الحامل، بالنسبه للولاده لا في المستشفيات ولا في الكلينيك بريفي، يعني كاينه وقايه، كاين مسائل احترازيه اللي كتجعل اننا نقدموا خدمات صحيه جد في مستوى رفيع، وفيه وقايه وحمايه للمراه الحامل والجنين ديالها. دونك يطمئن الناس، ونتمناو من الله ان هذا يفرج عنا الله ان شاء الله، ويزول هذا الحجر الطبي، هذا الحجر الصحي، وترجع الامور الى مجاريها في اقرب الاوقات. ولكن كنزيد ناكد باننا الظرفيه الحاليه كتلزم علينا اننا نبقاو متشبتين بالحجر الصحي حتى السلطات يعلنوا على الرفع النهائي ديالو ان شاء الله. Inch'Allah, merci beaucoup, professeur. Donc, pour conclure, j'ai mis le lien euh, dans les commentaires. Si vous voulez prendre un rendez-vous directement avec professeur Benani pour plus d'informations, n'hésitez pas à cliquer sur le lien toubib.co/médecin/benani-omar. Merci beaucoup, professeur, pour هذه المعلومات القيمة وتبارك الله عليك. وإن شاء الله علاش لا on peut faire un autre live إن شاء الله dans le ان futur. وإن شاء شاء الله. الله هذا le virus يمشي في حاله ان le شاء plus tôt الله. possible. انا بالدور ديالي كنشكر الاخ ابو علي قيس، اللي هذا واحد المجهودات جبارة باش نقوموا بهذا اللايف. ونتمنى ان شاء الله نديروا بعد لقاءات اخرى لتنوير الراي العام ولاعطاء نصائح إن شاء الله. بواحد الطريقه مبسطه باش النساء ياخذوها بعين الاعتبار. فوالا هادشي اللي كاين. وكنشكر الناس اللي تابعونا في هذا اللايف،
وكنبقى الهاتف ديالنا مفتوح لأي استشارة ولأي كونساي. ما كاين حتى شي مشكل، حنا راه الإشارة ديال الجميع. الوغ الرقم الهاتف ديالك والادريس ديالك والسيت ويب ديالك كاملين متوفرين في لو لien que j'ai mis في le commentaire si vous voulez prendre un rendez-vous direct ou là si vous voulez appeler directement là vous pouvez trouver المعلومات كاملين. شكرا. Merci beaucoup الوغ professeur. في الآخر كنتمنى عطلة صيفية جيدة وممتازة للجميع، ونتمنى أن المغاربة يبقوا فرحانين ويدوزوا الصيف ديالهم بكل اطمئنان وبكل إريحية، ونتمنى أن الجائحة تزول في العالم وترجع الأمور إلى مجاريها. والسلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. ميرسي بوكو، شكرا ليك دكتور، شكرا للمشاهدين الكرام، وان شاء الله نتلاقاو في ان اوتر لايف بيانتو. ميرسي بوكو اي او ريفوار. Au revoir.